جاير علينا وانت بفراشك رومية يا نبينا يا رسول الله وألم جاير علينا بفراشك رومية يا نبينا حولك العيلة ومدى ريعها سخينة يا رسول الله وعليك الزهرة في رزية تنظر لحالك ودمعات اليتيم جري الحسن وحسن وزينب هذه المسيا انت خونك لا تخلينا في هالبلية علي يا معظم يصاب وعذاب على حالك همومي بقلبه والدنيا تضيق لا جمالك وعلي يا معظم يصاب وعذاب على حالك همومي بقلبه والدنيا تضيق لا جمالك حيجر راسك وينظر عظيم اللي جرالك استمع منك وصاياك الأليمة شلي يجري من تفاصيل الجريمة يشتعل قلبه من الفجعة العظيمة يا علي بعدي تعود أمة للضلالة بعد ينسان الشريعة وترجع الجهالة يا علي بعد تعودي الأمة للضلالة بعد ينسان الشريعة وترجع الجهالة سقيفة هالحقد يتزايد اشتعاله وصلي النار على باب الشرعة والرسالة حيدار من تغمض عيني والأمة بمصايب ولا على المغتسل العصبة جارة بالنوايل تشوف المحنة قبالك وتنظر للعجايب تشوف المحنة قبالك وتنظر للعجايب حيدر استمع مني وقلبك خلي يتحمل أذى الفجعة ترى الطاغي يجي دارك وشب ناره وخلي العين متوجعة خلي يتحمل أذى الفجعة
يرجعك نعظم يا علي من يهجم على الدار على فاطمة صعب لو تدري هاللحظة بلي خمار أسف فاطمة صعب لو قلت انها ورا هالباب تروح وتنتخي باسمك يا داح الباب ولا صعب لو قلت انها ورا هالباب تروح وتنتخي باسمك يا داح الباب مصيبة يا علي بعينك إذا شفت الرجس يحصرها خلف الباب ترى من العصر يا حيدر تخر الزهرة مدمية على الأعتاب ترى من العصر يا حيدر تخر الزهرة مدمية على الأعتاب من الصدر تنزف ترى المسمار نبت بالصدر دموم المحسن اللي بالحزن ينهار يخر معتفر عين الزهرة ملطوة تشوف انها وكل لحظة ألم بعدي تعيشنها وكل لحظة ألم بعدي تعيشنها يا حيدر تتعذب الزهرة يا حيدر صعب ليها النظرة يا حيدر قلبك يغلي حسرة يا علي واصبر عفاك هالبلايا الصبر منك يبدي للحماية يسحبونك بالحق والزهرة خلفك يا الله ترفع من أهلها والشكاية يا حيدر تفقد بعد الزهرة من أثر هالعصرة وتبقى تعيش الحسرة يا علي يوم تتسل هدمعها عليها تقوم كسر ضلعها والمتن متورق صوت الداعية خايف عليك وفقدت عنك وجعها خايف عليك وفقدت عنك وجعها خايف عليك وفقدت عنك وجعها عالم صعب لتشوفه فطر السبع العالية ينفطر قلب الرسالة من عظمها اللي يجري بيه ما إلى بيت الرسالة بعدي حرمه عايش فيه من الأعادي اللحظة رحمه إلى بيت الرسالة بعدي حرمة عايش فيه من الأعادي لحظة رحمة بعد المجرمة تبقى المجرمة وتسيل الدمة من معاصيها محرابك تطيح ودمومك تسيح والحسن طريح سمها يقضيح بعد المجرمة تبقى المجرمة وتسيل الدمة من معاصيها محرابك تطيح ودمومك تصيح والحسن طريح سمها يقضيها في يوم العاشر علينا ينفس هالمجرمة هجم على الصيوان ونار الريح على دارك تشب وسط الخيم تروع النسوة تدل عالزهرة تلتوي بهزينة بالحور النجيبة النطمة والعصرة على أحبة تجري في السفرة الرهيبة
الضلع متكسرة بالعوادي من الحسين على التريبة ملعون من صف الحرب.